حنا في الحملة الطبية الجراحات ديال الجلاله. جينا هاد الصباح باش نشوفوا كيفاش كتجرى العمليات. ها شكرا شكرا. شكرا حبيبه ديالي. Donc غادي ان شاء الله يتحل لها المشكل ديال الحوال، ودابا غتدخل هكذا وغادي تخرج زوينة بزاف ان شاء الله. شكرا الطاقم الطبي اللي شارك. نشكروا الطاقم الطبي، تبارك الله، اللي كلهم معنا هما وهما الطاقم الطبي. الله يحفظكم، تبارك الله عليكم، شكرا، كيساعدوا هاد الناس vraiment. دابا غنشوفوا قاعة العمليات. C'est Abdallah Hassan, il est professeur à la CHU de Rabat. مرحبا، اهلا وسهلا استاذ رشيد. تبارك الله عليكم. الله يبارك فيكم. الله يجازيكم بالخير. اللهم آمين. هذا الطاقم الاطباء تبارك الله اللي من 6 الصباح وما خدامين، الله يجازيكم بالخير. هذا ça. كديرها في واحد la cartouche باش كتدخلوا في وسط العين بحال un parachute. كتدخل plié parce que كندخلوا بواحد ال couteau qui est 2,75, un couteau très très fin باش من بعد ما كيحتاجش المريض اننا نديروا له الغرزه. Donc هذه الفتيح بلا غرزه، كنقولوا بلا الخيط en général. هي قاعة واحدة اخرى حتى هي الجلاله. هذه اللي داخله normalement دابا بيض وهي راها مبنجه، c'est-à-dire شتي العين شوية مغمضه وكاين شوية منفوخ. الحمد لله، الحمد لله على سلامتك. الله يربحهم ان شاء الله. الله يعاونك باش الله عليكم، صلاح بال. على سلامتك. صباح الخير. على سلامتك يا سيدي، الحمد على لله. السلامة. Donc كي قلت كيداروا بين 60 حتى 80 عملية كل نهار، فيهم واحد الطاقم ديال الاطباء، وهذه ماشي العملية الاولى، هذه الثالثة هذا العام من اكتوبر لهنا.